السلام عليكم. اليوم راح أعلمكم تسوون حركة بالقلم. اسم الحركة القلم الدوار تقدرون تقولون، وهي عبارة عن تدوير القلم حول الإيد بهذه الطريقة. مثل ما تشوفون القلم دا يدور 360 درجة حول الإيد. اوكي، هسه شلون نقدر نسوي هاي الحركة؟ طبعا هاي الحركة كلش سهلة، بس يحتاج لها شوية تدريب ويحتاج لها شوية، شلون نقدر نقول، الواحد لازم يعرف الطريقة شلون يسويها. أحسن يعني إذا واحد يريد يبدي، أنا أشوف أحسن بداية إنه الواحد يلزم القلم بهذا الشكل، بحيث تكون الجهة الطويلة هنا والجهة القصيرة تكون قريبة على الإبهام، يعني بين الإبهام وبين الإصبع الثاني. يعني مثل ما تشوفون إنسان لازمه بإصبعين، وهذا الإصبع الثالث هو اللي راح يقوم بالدفعة. إيش راح يصير؟ لما أدفع القلم راح يدور بهذا الشكل فوق الإبهام، وراح يرجع هنا بالضبط. هيك راح يصير. يعني إيش راح يصير؟ ولو صار سريعة، القلم دفعته بالإصبع الثالث، دار، وصل هنا، بعدين رجع لي. اوكي، هسه خلينا نسويها من جديد. طبعا تبدي بطيئة، انا اقول احسن شي واحد يقعد مثلا على 100 لو هيك شي، حاول يسويها اكثر من مرة لان تجي عنده. طبعا هي كلش سهلة، يعني انا قدرت اسويها باسبوع زمان هيك شي.